اليوم أصدقائي سوف نأخذ بعض الدقائق لنقوم بشرح مراحل تنفيذ أو استخدام برنامج محاسبة خاص للمحلات التجارية. البرنامج بسيط، ليس معقد، يعتمد على فاتورة بيع هي نفسها الطريقة اليدوية التي يتم استخدامها من قبل التاجر أو صاحب المحل، لكن مبرمجة بأن تكون منسقة لتذهب وترحل مباشرة إلى حساب الزبون وتذهب وترحل مباشرة إلى المستودع حيث يتم إنقاص الكمية، وأيضا تتفاعل مع الصندوق اليومي لكي نعرف أننا اليوم تم ترحيل عدة فواتير بيع. لشرح الأزرار يكفي أن نقول أن زبون جديد، فإذا يجب أن نعرف اسمه وأرقام تليفونات. أما المادة الجديدة وهي تحديد الباركود إذا كان موجود، أو اسم المادة، الكمية، اللون، الطول، سعر البيع وسعر الشراء. كشف الزبون يعرض لنا كل الزبائن التي نتعامل معها، وكشف المواد يعرض لنا المستودع الموجود لدينا مع الكميات. إذا أحببنا أن ندخل فاتورة بيع يختار أو يطلب مننا أولا تحديد اسم الزبون ثم تحديد المواد. عندما ننتهي نضغط زر نقدا أو دينا، فترحل الفاتورة إلى كشف حساب الزبون، وترحل الفاتورة كل مادة بمادتها إلى كشف المواد، ويرحل سطر وحيد يعطي تلخيص الفاتورة في الصندوق. أما أهمية الصندوق العام فهي عملية تراكمية. عندما ينتهي المستخدم أو المحاسب من الحسابات اليومية ويتأكد من واقع الصندوق ويحسب المبالغ مع واقع الكمبيوتر، عندما يتم الموضوع بشكل صحيح يوجد زر موجود في الصندوق اليومي يرحل إلى الصندوق العام، وفي اليوم التالي ندخل إلى البرنامج ونرى الصندوق اليومي فارغ لا يوجد فيه أي حسابات أو أي مبالغ، ونبدأ من جديد. الآن سوف نستعرض بشكل سريع زر الزبون الجديد. إذا ضغطنا الزبون الجديد نلاحظ أن يوجد بيانات يجب أن تدخل لتعريف الزبون الجديد، وإذا طلبنا كشف الزبون نلاحظ أن هذا الزبون يعطينا الأرصدة الموجودة، ويعطينا عدد الأسطر، ويعطينا المبالغ التي سوف نأخذها من الزبائن. عندما نضغط مرتين على كشف الزبون يعطينا التفاصيل الخاصة بهذا الزبون، الدفعات، ما هي المواد التي أخذها من المستودع. إذا أحببنا أن نعرف المادة الجديدة ما هو موجود، رقم الباركود واسم المادة وسعر الشراء وسعر البيع. عندما نستعرض كشف المواد نلاحظ لدينا عدة مواد مع الكمية الموجودة. أيضا إذا ضغطنا الضغطتين مزدوجة على مادة معينة يعطينا تفاصيل هذه المادة وما الحركة، ونستطيع من هنا تغيير سعر البيع وسعر الشراء. ومن هذه الخانة يمكن إدخال الكمية، كمية بضاعة أول مدة أو كمية فواتير الشراء التي تتم من خلال المورد الذي نأخذ منه البضاعة. فإذا نحن استثنينا فاتورة الشراء لسهولة العمل، فالمحاسب يتم إدخال الكمية التي تم شراؤها، وإذا كان يوجد اختلاف في السعر يتم تغيير السعر من هنا يدويا. نحن الآن شرحنا 4 أزرار. الصندوق اليومي للاطلاع عليه إنه يعطينا البيان ورقم الفاتورة، التاريخ، إذا كانت الفاتورة المرحلة هي شراء نقدي أو شراء دينا أو بيع نقدي أو بيع دينا، دفع للتاجر، دفع للزبون. طبعا لكل بند منها يجمع
وفي النهاية يعطينا مجموع الإيرادات ومجموع الصادرات، وفي الأخير يوجد صافي السنة. هذا هو الظل الذي تحدثنا عنه، الترحيل إلى الصندوق العام. الآن طبعا الصندوق العام هو نفسه الصندوق اليومي. سوف نكتب فاتورة بيع لنرى أنها مباشرة تتبرمج مع زبون نقدي. هنا كان يوجد إحدى أسطر كشف الزبائن زبون نقدي يمكن تغييره إلى زبون من هذه الزبائن مثلا. فإذا اخترنا زبون معين، وهنا يتم اختيار المادة، إما أن نضغط 1 في المادة مباشرة برقم الباركود نحصل على أنها رحلت إلى الكشف، أو بتعديل الكمية إذا تم أخذ 2 2 3 3 1 1. فإذا الباركود 1 1 هو الذي يعمل. نلاحظ أن المادة تفاعلت عن طريق الباركود. كما يمكن اختيار المادة يدويا عن طريق البحث. فإذا يوجد لدينا باركود 12 باركود 13. بهذه الحالة عندما نختار ال 12 نضغط إشارة الصح، نلاحظ أنها تبرمجت وأعطت سعر بيع. الكمية إذا أردنا أن نشتري 4 أن نبيع 4 قطع، يكفي أن نضغط على سعر البيع مرتين فترحل. فإذا تختلف البحث اليدوي، أننا نضغط أول حرفين من المادة. إذا ضغطنا حرف طاء وطلبنا بحث نلاحظ أنها استعرضت جميع المواد التي فيها حرف طاء. نضغط ضغطتين على هذه المادة. هذه المرحلة الثانية. المرحلة الثالثة نعطي إشارة صح، تعطينا الاسم، تعطينا السعر، تعطينا الكمية. وفي النهاية يمكن أن نضغط ضغطتين على سعر البيع فترحل المادة. أما عندما نكون نستخدم الباركود نلاحظ أنه مباشرة يستعيد عن 5 مراحل بمرحلة واحدة. ويوجد ميزة أننا هذا السعر إذا كنا نعرف أنه تغير إلى 7500 يمكن أن نضغط هنا أو نكتب هنا 7500 ونختار ال 12 الآن هي 700 لدينا قطعة. فإذا باركود ال 12 نلاحظ الآن كانت 7800 تغيرت إلى 7500. فإذا الأسعار هنا سعر بيع مبرمج لوحده عندما نضغط الباركود. أما قبل ما نضغط الباركود إذا تم تعديل العدد إلى 2 وتعديل السعر إلى 8000 مثلا، فإذا وضغطنا باركود 12 نلاحظ أن هنا كان السعر 5700 هنا أصبح السعر 8000. نوع من تسهيل للمحاسب لكي يبيع هذه المادة لهذا الزبون في هذه الفاتورة بهذا السعر. أما عندما تكون أسعار ثابتة يمكن أن يذهب إلى كشف المواد ويعدل السعر. نلاحظ هنا يوجد بيع نقدا بطباعة أو بدون طباعة، وهنا يوجد بيع دينا بطباعة أو بدون طباعة. عندما نضغط بيع نقدا نلاحظ أن هذه المواد كلها ترحلت إلى المستودع وتم إدخال الحساب إلى هذا الزبون، وبذلك ناتج الفاتورة ترحل إلى الصندوق اليومي. نكتفي بهذا الشرح. أتمنى أن يكون كافيا ووافيا في المرحلة الأولى. نوافيكم في الشرح للمرحلة الثانية. بأمان الله. أرجو أن يكون البرنامج سهل الاستخدام ويفيدكم في عملكم.